تنميرت نوال ساعتها يما ربي يطول في عمرك ساعتها خالي عارف كي تسوالي ما يتماثل. رانا في البلاصة هذه، البلاصة هذه عزيزه عليا بزاف. شداو الطجرايه كاين البلوط. كنت دائما تجي ليها لهنا باش هكاك نفكر فيها ونحكي لها همومي. après ضرب الريح طاحت حبه تاع البلوط على راسي، donc j'avais le réflexe direct، j'ai pris une feuille، un stylo et j'ai écrit ma première recette de قربلوز. لا راه هكذا صارت، هكذا واش قال ميس بولتما. هذيك la recette حكمته، قلت له شوف بدا فيها دركا، عاونته بشوية سورتيين وكيما كان الحال الدشره كاع هبلت على القلبلز نتاع ميس مقهران، ميس بولتما مقهران هبلوا عليه، وهكذا انطلقت المغامره. c'est pour ça نقول لكم يا les زقمه يا les زقمات، الضرب ولا قلبلوز نتاعو لانه يداوي جماعة ال diabétiques. voilà، زريغ بلي صحيح هذا هو. عندي بزاف العديان يهضروا فيا، بيقولوا même proverbe qui dit القافلة تسير يقجان سقلافن. بصح بصح. merci beaucoup، تنميرت نوال صحيح. بصح انا خاطي ولتما. دسح حقمة دسح. هكذا. هذا ما يحشمش، دخلته يخدم عندي وعلمته وعاونته وشوف كيف راهو يشرع.